اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. تباركت ربنا وتعاليت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت صل على نبينا محمد. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا
دينك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا ربنا يا ربنا يا عظيم يا حليم يا ربنا يا حكيم يا نور يا ربنا يا رحيم يا رحمن يا ربنا يا كريم يا عظيم يا ربنا يا غفور يا شكور يا ربنا يا غني يا منان يا ربنا يا ربنا يا ربنا إنك عفو كريم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن تعذبنا ونحن عبادك اللهم إن تعذبنا ونحن عبادك وإن تغفر لنا فإنك أنت العزيز الحكيم فإنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت رب غفور أنت رب شكور أنت رب عظيم أنت رب كريم أنت رب عظيم أنت رب رحيم أنت رب غفار أنت رب. اللهم أنت رب حي لا اللهم أنت حي قيوم يا ذا الجلال والإكرام.